نواصلوا مع بعضنا دونك لهنا باش نشوفوا point de la corde qui vibre en quadrature avance de phase avec la source. Donc un point M وقتاش نقولوا انها vibre en quadrature avance de la phase؟ وقت تكون T élongation telle que l'élongation تاع السورس يساوي l'élongation تاع le point M à l'instant T moins période sur 4. نكتبوه الكلام هذا مع بعضنا. donc un point M de la corde vibre en quadrature avance de phase source S avec la source S lorsque à tout instant T son élongation الجريك نتاعها tel que y s l'élongation تاع source تساوي l'élongation de point M à l'instant T moins T sur 4. وقت نكون أنا في الوضعية هذه وقت نقول إنه le point M de la corde vibre en quadrature avance de phase avec par rapport à la source. donc لهنا l'élongation تاع السورس شنيا هي؟ ما هي A l'amplitude sinus oméga T plus phi de la source هكا ولا؟ donc l'élongation تاع الام شنو باش تكون هي بيدها l'élongation تاع السورس جوست التي باش تتعوض بتي موان تي 4. دونك باش نعوض التي موان تي 4 في ليكسبرسيون تاع l'élongation تاع الام. دونك باش تكون ا سينوس pulsation تي موان تي سور 4 معناها لانستون تي لهنا هي هذه فاهمين؟ بلس في دو ان. دونك هذا شنو يعطيني؟ إذا l'élongation de S اللي هي هذه تساوي l'élongation de M. دونك بالنسبة للآ نجم نحيها شنو تبقى لي؟ تبقى لي سينوس أوميغا تي بلس في دو اس تيجال سينوس أوميغا تي موان تي سور 4 بلس في دو ام. معناها اللي بين القوسين هذم بالضرورة يكونوا متساويين. اش معناها؟ معناها عندي أوميغا تي بلس في دو اس بالضرورة يساوي أوميغا تي موان تي سور 4 بلس في دو ام هكا ولا؟ دونك لهنا الفي دو اس نتاعي شنو تساوي؟ تساوي هذا إلا أوميغا تي. دونك أوميغا تي موان تي سور 4 بلس في دو ام موان أوميغا تي. دونك هذه أوميغا تي وأوميغا تي باش يتنحو شنو باش تبقى لي؟ باش تبقى لي موان أوميغا تي سور 4 بلس في دو ام. معناها الأوميغا هذه كي حسبتها هذه شنو تساوي؟ هي تساوي أوميغا تي موان أوميغا تي سور 4 هكا ولا؟ وبالطبيعة هذا باش يهبط في دو ام موان أوميغا تي. دونك عندي لهنا الأوميغا تي هذه والأوميغا تي هذه باش يتنحو باش تخرج لي موان أوميغا تي بلس موان أوميغا تي سور 4 بلس في دو ام هكا ولا؟ ونحن تعلمنا مع بعضنا الأوميغا اللي هي البلساسيون شنو تساوي؟ بلساسيون نحن نعرفوا انه البلساسيون اللي هي اوميغا ايتيغال 2 بي سور تي سور بيريود. دونك باش نعوضها بالاكسبرسيون تاعها باش تولي هذه موان 2 بي سور تي. دونك البلساسيون عوضتها بالاكسبرسيون تاعها فوا تي سور 4 بلس في دو ام. دونك في الاخر بالكل
هذايا التي بريود هذه وهذه باش يتنحوا، وعندي لهنا 2 sur 4 باش تبقى لي 1 demi، معناها هذه باش تولي 2 وهذه باش تتنحى. دونك شنو باش تخرج لي في الاخر؟ باش تخرج لي في الاخر بالكل موان بي sur 2 plus phi de m. دونك شنو نستنتجو نحنا لهنا؟ دونك نستنتجو انه الفي الفاز دو لا سورس يساوي الفي الفاز دو لو بوان ام موان بي سور 2. دونك يساوي فاز دو بوان ام موان بي سور 2. دونك نجمو نزيدو بلوس 2 كابي كيما تعلمنا انه رانا كي نزيدو عندي اونغل ونزيد ندور 2 كابي راني انا سي ديجا في نفس لونغل. فاهمين؟ دونك لنا نوصلو ريزولتا هذي وقت اللي يبدا عندي point M de la corde vibre en quadrature avance par rapport à la source, en quadrature avance de phase avec la source. بالضرورة الفي de S تساوي في de M moins P sur 2. بالطبيعة لهنا الكا هذه نتاعي هي أونتي. دونك شنو نستنتجو في الآخر بالكل؟ نستنتجو إنه في de S est égal phase de la source est égal phase de point M moins P sur 2 plus 2 kp. K بالطبيعة لهنا هي un anti positif. Un anti positif. فاهمين؟ باهي دونك نواصلوا مع بعض. نحنا لهنا نعرفوا زادا انه عندنا دلتا في اللي هي اتيجال في دو ام موان في دو اس دي فازاج. دونك شنو باش يكون في الكام تاعي انا لهنا؟ في دو ام موان في دو اس قداش باش يساوي؟ موان بي sur 2 plus 2 kp. ونحنا شنو شفنا مع بعض؟ شفنا زادا مع بعضنا انه الدلتا في هذه دي فازاج اللي هي في دو ام موان في دو اس شفناها لا ايتيغالا موان 2 بي سور امدا فوا اكس. دونك عندي ريزلتا هذه وعندي ريزلتا هذه اللي هما في علاقة مع بعض، دلتا في وهذه دلتا في. دونك هذا يساوي هذا، صحيح ولا لا؟ دونك موان 2 بي سور لامدا اكس est égal à moins p sur 2 plus 2 kp. واضح؟ أنا لهنا نحب نخرج الإكس متاعي نشوفها قداش تيجال باش تعطيني الإكس. دونك الإكس متاعي باش تكون موان لامدا sur 2p moins lambda sur 2p fois l'expression هذه اللي هي moins p sur 2 plus 2 kp. donc تجيني lambda p sur 4p plus moins 2 kp lambda sur 2p. donc كيما نشوف انا لهنا البي والبي هذه نجم نحيهم، عندي 2 و 2 وبي نجم نحيهم. دونك شنو باش تخرج لي الاكسبرسيون في الاخر؟ باش تخرج لي امدا سور 4 موان ك امدا. هكا ولا؟ دونك شنو عندي انا عنصر مشترك لهنا هو لامدا. دونك باش نكتب امدا فوا امدا فوا هنا جوست ردوا بالنا هنا هذه بي سور 2 وهذه موان 2 كابي كيف كيف. دونك كيف كيف لهنا هذه بي سور 2
هذه موان دو كابي. عندنا لهنا جوست غلطة بقات طبع، دونك نردو بالنا. دونك شنو باش تخرج لي هذه في الاخر؟ باش تخرج لي هذه موان عمدا بي، وهذه موان في موان باش تكون بلوس. دونك هذه باش تجيني نيجاتيف وهذه بوزيتيف. دونك لهنا باش ناخذ انا دونك اللمدا نتاعي هذه ولا هذه لمدا سور 4 باش نضربها في فاش باش تجيني هذه باش تجيني كا، وهذه موان فوا هنا 4 كا موان 1. فاهمين؟ دونك لهنا ليكس نتاعنا افيك بطبيعة الكا نتاعنا ايتانونتي بوزيتيف. لهنا افيك كا ايتانونتي بوزيتيف. Donc, les points de la corde qui vibre en quadrature avance de phase par rapport à la source sont situés au repos à lambda sur 4 avant les points qui vibrent en phase avec la source. Donc, les points qui vibrent en quadrature avance de phase, هذه ليكس نتاعهم تكون sous cette forme lambda sur 4 fois 4k moins 1. فاهمين؟ اش معناها الكلام هذا؟ معناها فرضا انا ناخذ هذا هكا، هذا السورس تاعي، عندي لهنا السورس هذايا قاعد يمشي هكا. فاهمين؟ دونك لي بوين اللي هما يكونوا اون كوادراتور افونس وين يكونوا موجودين؟ ناخذ بار اكزومبل كا مثلا كا ايتيغال 0، 4 في صفر باش تكون صفر. ناخذ الكا نتاعي ايتيغال 1 مثلا، 4 في كا باش تجيني 4 كا، معناها باش تجيني 4 على 1 3 سور 4 باش تجيني 3 كار 3 سور 4 امدا. معناها انا لهنا كي نحسب مثلا هذه لمدا نتاعي من المين للمين هي باش تكون موجودة في الاكس اللي ايتيغال 3 سور 4 امدا. دونك هذه عندي هذه امدا، صحيح ولا؟ دونك 3 سور 4 امدا، دونك باش تكون البوان هذه. دونك البوان هذه باش تكون بالضرورة en quadrature avance avec la source. باش نزيدو نشوفو لهنا اكزامبل يزيد يوضح لنا الخدمة هذه. ناخذو لهنا اكزامبل دابليكاسيون باش نزيدو نبسطو الامور. فرضا لهنا عندي كورد، هذا الكورد نتاعي، هذه السورس. نجي عطاني مثلا لهنا لمدا اللي هي لونغور دو لوند، قال لي مثلا ايتيغال 3 10 موان 2 متر بار اكزومبل، وجا طلب مني قال لي اعطيني الديستونس اس سيتي لو بروميي ا كيل ديستونس اس، معناها توجد لو بروميي بوان ام دو لا كورد qui vibre en quadrature avance par rapport à la source. لهنا قال لي مثلا déterminer la distance de la première point M de la corde qui vibre déterminer la distance de la première point M بطبيعة لهنا بارابور اس، معناها باش ناخدو لهنا لوريجين نتاعنا الاس هو عبارة زيرو، باش نشوف الديستونس قداش باش نلقو اول بوان كي فيبر اون كوادراتور افونس. كي فيبر اون كوادراتور avance par rapport
à la source. نحن نعرفوا توا تعلمنا مع بعضنا شفنا انه راه وقت اللي تبدا البوان تاعنا اون كوادراتور افونس الاكس شنو تكون امدا سور 4 لامدا سور 4 فوا 4 كا موان زا. دونك اول حاجه نعملها باش نجاوب على الكيستيون تاعي. دونك الاكس ايتيغال لامدا سور 4 فوا 4 كا موان زا. فاهمين؟ باهي. دونك كل ما تكون الاكس نتاعي تحقق لي الشرط هذا، دونك راهو انا عندي البوان ام فيبر ان كوادراتور افونس بارابور لا سورس. دونك هو يحب لا بروميير بوان. دونك باش ناخذ الكا نتاعي لهنا ناخذه ايتيغال 1. ما الكا هي 1 2 3 4 5 6 7. نحنا ماشيين سي ان اونتي بوزيتيف. دونك لهنا اول اونتي نجم ناخذه هو 1. دونك الاكس ايتيغال امدا سور 4 فوا 1 الكا نتاعي ناخذها 1 الا 1. دونك باش يجيني 4 على 1 3. دونك باش تجيني في الاخر بالكل 3 سور 4 لامدا. وبحكم انا سي ديجا عندي لهنا لونغور دو لامدا لهنا لونغور دو لوند لامدا. دونك الاكس نتاعي ابليكاسيون نوميريك قداش باش يكون؟ باش يكون 3 سور 4 فوا 3 10 موان 2 متر هكا ولا. دونك باش تجيني 9 سور 4 10 موان 2 متر. دونك 9 sur 4 تجيني à peu près 2. هنا 9 sur 4 تجيني دونك 2,25 10 موان 2 متر. معناها انا لهنا اذا هذا زيرو نتاعي، دونك لهنا كي نبعث في البوان هذه اللي هي ام تلك اكس ايتيغال 2,25 10 موان 2 متر. البوان هذه بالضرورة عنا البوان ام دو لا كورد فيبر ان كوادراتور افونس بارابور على سورس. دونك نواصلوا مع بعضنا نكملوا الدرس، ما بقاش فيه برشا. لهنا باش نشوفوا ملاحظة رمارك. شوفوا الكام تاع البوان M vibre en opposition de phase par rapport au point de la source S. هنا سي دلتا في ديفازاج نتاعنا اللي هو كما تعلمنا phase de la source moins phase de point M نلقوه ايتيغال بي. دونك لهنا اش معناها؟ معناها le point M vibre en opposition de phase par rapport à la source. Par rapport à la source. ما ننساوش هذا. دونك إذا الديفازاج نتاعي يجيني بي راهو معناها لو بوان ام فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز بارابور على سورس. تفاهمين اش معناها اون اوبوزيسيون دو فاز؟ معناها وقت اللي السورس تاعي تكون في الماكس البوان ام نتاعي تكون في المين، والعكس بالعكس. باهي هنا نواصلوا مع بعضنا. شوفوا اخر حاجه اللي هي l'aspect de la corde à un instant t donné. Donc نحن نعرفوا انه pour un point M donné عندنا l'élongation de la point M en fonction de temps هو est égal à sinus
اوميغا تي موان 2 بي اكس سور لامدا. لهنا بالطبيعة في الكا وقت يبدا عندي الفي دو اس يتيكال زيرو. فاهمين؟ باهي لهنا نجم نكتب انا en fonction de x y de t en fonction de x باش نعرف لاسبي نتاع الكورد نتاعي. ماني نعرف انا ان الكورد نتاعي باش يبدا يفيبري هكا، باش يبدا يفيبري بحيث اني نشوف الكورد كأنها دوبل. نحب نعرف انا في لانستون تي مثلا، في لانستون تي تيجال مثلا 3 سكوند، نحب نشوف انا ريالمون الكورد نتاعي فين فور، خاطر هو تلمو يزرب والفيبراسيون قوي، نشوف نخزر لها فلو هكا كاينو الكورد خشين لارجور نتاعو دوبل مانيش عارف انا الفورم. نحب كايني ناخذ التصويره معناها نعرفوا اسكو هو هكا معناها بدا من اليمين ولا هو بدا هكا من الماكس ولا كيفاش بالضبط. نحب نعرف الفورم نتاعو لانستون تي ايكال زيرو. الانستون تي اللي انا نختارها ماشي ايكال زيرو، الانستون تي اللي انا نختارها. دونك لهنا y تي en fonction de x باش تكون ا سينوس. انا كان نقلب هذا هذا نولي نطرحه من هذا 2 بي سور امدا اكس موان اوميغا تي. دونك باش يصير هذا مثلا كيما نقولوا نحنا كان يجي موان 30 باش يولي يجي 30 معناها هذا موان هذا. دونك سينوس حاجه اللي هي موان العكس نتاعها. دونك نزيد لهنا بي باش تولي هذه سي ديجا هذه كايني ليكسبرسيون ما بدلتهاش. معناها انت كي تعمل هنا سينوس 30 راهي تساوي سينوس موان 30 بلس بي بالطبيعة، معناها تزيدها بي، معناها بي اللي هي معناها 90 درجة. فاهمين؟ دونك هذه تعاوني باش تعطيني لاسبي نتاع الكورد نتاعي انستون تي دوني. معناها انا انستون تي نجم نعوض لهنا التي نتاعي ونخرج لاسبي نتاعي. كيما تشوف لهنا بور تي دوني عندنا ايكغيك تي اون فونكسيون سينوزويدال، لابسيس نتاعها اكس والبريود نتاعها بالطبيعه امدا، والفاز انيسيال نتاعها هي باش تكون موان اوميغا تي بلس بي. هذا عباره فاز انيسيال. كنشوفوا اكزامبل في الفيديو الجاي باش نهبطوا اكزرسيس نخدموا فيه هذا الكل معناها باش تفهموه اكثر. نبدا هذا شنو هو بريود سباسيال هكا ولا اللي هو لونغور دونت. عندي لابسيس هو اكس، هنا عندي الاكس نتاعي هو لابسيس، فاهمين؟ دونك لا كورب ريبريزونتاتيف نتاع ليلونغاسيون ان فونكسيون دو اكس يعطينا لاسبي دو لا كورد ان انستون تي كونسيدري. كيما نشوفوا لهنا سي ديجا تي اون فونكسيون سينوزويدال معناها باش يكون سينوزويد. فاهمين؟ لهنا جوست ريمارك هنا فرضا انا نعرف هذا الكورد نتاعي ومن هنا بار اكزومبل باش تبدا اللوند نتاعي تمشي ماشيه باش تبدا اللوند نتاعي قاعده خارجه وتمشي وكور دو تون اللي تتعدى على لي بوين الكل نتاع الكورد. صحيح ولا مش صحيح؟ اي فرضا انا جيت اخترت لانستون نتاعي في لحظه اللي الفيبراسيون نتاعي لوند اللي هي تعمل في بروباغاسيون وصلت لهنا مثلا، معناها وصلت للبوان هذه، معناها ما كملتش بقيت الكورد. معناها انا نورمالمون الفورم باش نلقاه نتاع الكورد باش نلقاه هكا لان عندي كي سينوسويد ولهنا باش تكون كونستون. البوان هذه هي شنو تتسمى؟ ناخوها نسموها اكس اف. البوان هذه تتسمى اكس اف اللي هو الفرون دوند، معناها الحد نتاع اللوند نتاعي. معناها باش نعرف انا اللوند نتاعي وين وصلت، اسكو كملت الكورد الكل ولا مازالت في شطر ثنية ولا في ربع ثنية. دونك الفرون دوند هذا كيفاش نطلعو؟ وين نعرف انه الاكس اف لابسيس دو فرون باش يكون بالطبيعة هو ايكيفالون على السيليريتي نتاعي فوا لانستون تي اللي هو عطاهالي. دونك
نجمو زادا نحسبو هكا اكس اف ايتيغال ان فوا لامدا. لامدا هو لونغور دوند، والان هذه افيك ان افيك الان متاعي لهنا ايتيغال تي سور تي. نعاود لهنا الكلام، انا عندي عندي بروباغاسيون دوند قاعده تمشي، وهذه الكورد نتاعي هذا اللي بالك الانستون اللي اخترتها انا تنجم تكون لوند ما كملتش بقيت الحبل، معناها مازلت في الاول. نعرف انه نحن البروباغاسيون باش تبدا من السورس ونحن ماشيين تتعدى على البوانات الكل، اما باش تتعدى على البوانات الكل لازم مده زمنيه معينه. فرضا انا وعم اختفت تصويره للكورد قبل لك المده الزمنيه، هي مثلا تستغرق 10 سكوند ولا 5 سكوند، فرضا تستغرق 5 ثواني باش تتعدى على الكورد الكل. انا عملت تصويره في بعد 3 ثواني. باش نلقى الكورد نتاعي هكا، عندي الفيبراسيون هذه، الديفورماسيون هذه من الاول، وفي البقيه نتاع الكورد ما عنديش ديفورماسيون. دونك لو بوين هذه سميناها اكس اف اللي هي الفرون دوند، اللي باش تحدد لي اسكو انا اللوند نتاعي تعدت على الكورد الكل ولا. ولهنا نقولوا مع بعضنا راهو الاكس اف نطلعها افيك ان فوا امدا. لامدا نعرفوها توا لينا اللي هي لونغور دوند، معناها ناخذ لنا هذا ماكس وهذا ماكس، هذا باش يكون هو لامدا لونغور دوند. بالنسبه لان هذه هي تساوي تي سور البريود نتاعي، ماني نعرف انا السورس نتاعي عنده بريود تي هكا ولا، والتي هو الانستون اللي انا اخترت فيها اللحظه اللي باش ناخذ فيها الفورما لاسبي دو لا كورد. باهي لهنا نورمالمون نكونوا قدمنا بالكدا في الدرس، يبقوا ملاحظات صغار. مثلا الكام تاع الماء بار اكزومبل، فرضا انا عندي لهنا عندي الماء، عندي باش يبدا الماء نتاعي عندي واحده تبدا تضرب في الماء بشوي هكا، عباره سباله وتقطر. دونك باش يصير باش يبدو يصيروا هكا، عندي دي ديفورماسيون في وسط الماء هكا ولا. ديفورماسيون هذوما باش نلقى الماء لنا طالع ولنا باش نلقاه هكا كأنه هابط، لنا طالع ولنا يرجع كأنه هابط كي الموجة، بلاصة ماكس وبلاصة مين، صحيح ولا؟ هنا فرضا انا نحب نخرج اللونغور دوند نتاعي. بار اكزومبل نجي ناخذ لو بوين هذه ولو بوين هذه، دونك هذيك نورمالمون هي تقابل، معناها انا هذا عباره ريتها البوين هذه هي عباره ماكس، والزرقاء هذه لهنا باش تكون هي تمثل كأنه المين، كأنه الكرب نتاعي هكا، والزرقاء هذه زاده باش تمثل مين اخر، دونك هذا لنا يهبط، ولهنا باش تمثل ماكس. دونك انا كي نحب نحسب لامدا نتاعي هو كيف بين الماكس والماكس، معناها بين النوار هذه والنوار هذه، الديستونس هذه هي كوريسبون ا لامدا. بالنسبه للكام تاع لي ريد سيركولير على سيرفاس دو لو، لهنا عندي ريد سيركولير على سيرفاس دو لو. لهنا كيف لوند نتاعنا تتسمى لوند اي ترانسفيرسال علاش؟ على خاطر انا كيما نشوف لهنا هذايا بار اكزومبل الاتجاه نتاع لي زوند نتاعي اللي قاعدين يتكونوا، والديفورماسيون نتاع الماء ماشي يعمل هو الماء باش يطلع ويهبط في بلاصتو، معناها ريت السيرفاس دو لو وقت اللي تخلط كيما الموجه هكا كي باش تطلع الليكيد اللي عندي غادي باش يطلع في بلاصتو يهبط كيما في الكادر لاكورد، معناها باش يطلع ويهبط. دونك نلقاهم لهنا عباره بوربونديكولير على بعض، هذه ماشيه هكا والاخرى جايه هكا بالضبط. هذا السونس نتاع الديفورماسيون، وهذا السونس لهنا السونس تاع لوند، ولهنا السونس تاع الديفورماسيون دو بوين ام، نلقاهم هكا بيربونديكولير، على ذاك نقول لوند اي ترانسفيرسال. باهي لهنا نكونوا نورمالمون وصلنا للنهايه نتاع الدرس نتاعنا. بون كوراج ان شاء الله يا ربي معكم في ريفيزيون نتاعكم للباك، والفيديو الجايه باذن الله نخدموا اكزرسيس
على اللوند تكونوا تفهموا فيه معناها لي زاستوس هذوما الكل. اون فوا بور توت. ان شاء الله ربي معكم يا ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.